من حي كريمة وبالضبط من شارع يوسف بن تاشفين. هاد الشارع اللي كيربط حي كريمة بحي الدار الحمراء دائما في مدينة سلا. هاد الشارع غنشوفو فيه ثلاثة ديال الأماكن اللي معروفين على مستوى مدينة سلا وحتى على مستوى الحي. أولهم مصلى ديال حي كريمة، هي هذه اللي تتواجد على اليمين. هنا كتواجد المصلى ديال حي كريمة اللي كيتم فيها صلاة ديال العيد، عيد الفطر وعيد الأضحى. كذلك كتواجد المقاطعة ديال حي كريمة والملحقة الإدارية كذلك هي كتواجد على اليسار، الإقامة اللي بالأبيض. إضافة على ذلك كتواجد سينما هوليود، السينما اللي غنية عن التعريف في مدينة سلا، هذه كتواجد على اليمين اللي كيتم فيها مهرجان المرأة اللي غني عن التعريف في المنطقة. سينما هوليود معروفة على مستوى المدينة. دابا غنخرجو في شارع السلام، الشارع اللي كتواجد فيه آخر محطة ديال الترامواي مدينة سلا الخط الأول. هذا هو شارع السلام اللي كيهبطنا مباشرة لكارفور.